خلص أنا صار لازم فل، ما بقى في شي هون كرمالي، كل شي هو إعادة لامبارح. حياتي صارت كلها مكررة، علاقاتي كلها ما إلها معنى، كلها كرمال ما أزهق. ما بعرف، كأنه الحياة عم تنتهي وما في أعمل شي. يمكن هيدا الشي الوحيد اللي بيريحني، الشي الوحيد اللي بيحسسني إنه في حدا معي. ما بعرف. كأنه بطل في يكون بلاها، أو بطل في يعيش بلاها. يلا، لأنه كل شي بينتهي، فأنا رح أنهي كل شي، بس مش هون، برا، لأنه الشارع صار هو الشي الوحيد الحي فيي. يعني عم بحس بالعالم، عم بحس بالأصوات، بالشوارع، بالمباني، بالهوا. يعني ما في شي، ما في شي حي تاني بحياتي غيره. وأحلى شي إنه كلهم أغراب، كلهم ما بيعرفوني، كلهم بس هيك بنقضي وقت وبفل، برجع بكون لحالي. أنا بعرف إنه اليوم رح أقضيه اليوم، بس رح يكون آخر يوم. برجع بنبش عليها وبرجع بقول ما في عندي غيرها. وقت ما يضل بحياتك غير الصور والذكريات، اعرف انه انت بتموت. رح جرب انبسط قد ما فيي اليوم، رح جرب. اسكن يا شباب، كاسك كاسك، بتعرفي شو؟ هذا الشيء الوحيد اللي صار ممكن اتعب كرماله. شحال من كتاب قريتو، شحال من حكاية حكاولي، جرب اللي سقسيتو.